نستقل إلى تسليط الضوء على نشاطات جميلة وهادفة وإنسانية، والأجمل من هيك إنه عم نحكي عن نشاطات تطوعية ضمن برنامج دولي Play for Peace. وهالمجموعة من الصبايا هن من بلدة الشيخ دنون، رح نحاورهن ونسأل عن كل تفاصيل هذا الموضوع. نصبح بالخير على أحلام عويدي، سعد صباحك. سعد صباحك يا هلا. أهلا وسهلا فيكي. حضرتك مركزة مجموعة القيادة الشابة، ومعنا أيضا إسلام صبح مشتركة في البعثة، صباح الخير. صباح النور. وأيضا شيماء شماسي كمان مشتركة في البعثة، أهلا وسهلا فيكم. طيب، مع مين حابة تبلش تخرفنا أو تحكي لنا كيف التقيتوا، كيف تجمعتوا، كيف عم تشتغلوا بإطار هذا المشروع أحلام؟ أوكي، أنا ببلش. انطلقنا قبل 4 أشهر تقريبا ضمن مشروع بالمركز الجماهيري بالشيخ دنون، اللي هو المؤسسة الداعمة لأي مجموعة خيرية، لأي بروجكت أو مشروع اللي هو خيري، أو أي مشروع داعم للشباب بالشيخ دنون. فالتقينا قبل 4 أشهر، جمعنا مجموعة من الشباب والصبايا اللي هن من 18 جيل 18 ولحد جيل معين أكبر شوي. التقينا ضمن مجموعة شباب قياديين أطلقوا على نفسهم هن اسم أنا لبلدي. فانطلقنا من نقطة إنه إحنا بدنا نعمل أي شيء تطوع للبلد. فإجانا هذا المشروع اللي هو عن طريق بلاي فور بيس، اللي إحنا نتطوع لأطفال مهجرين من بيلاروس اللي أحد جانب روسيا، وكمان لأخرى مجموعة من الشباب والصبايا اللي هن مهجرين من سوريا والعراق. جميل. من غد انطلقنا، من غد بديت الفكرة. كان كتير التحضير جدا ممتع وشيق، كان كتير تحضيرات لفعاليات، تحضيرات لورشات عمل. فبحد ذاته التطوع شغله كتير كبيره وكتير حلو. فان شاء الله بنكون كمان لنا كتير مشاريع لقدام تطوعيه كمان على بالداخل، وكمان ان شاء الله ان شاء الله طبعا. واحنا كمان هيك رح نتابعها ونسلط الضوء عليها. احلام، بنتقل اسلام يعني لما عم نحكي عن مجموعه اللي مكونه مش عارف من 10 صبايا او 10 شباب وصبايا، 10 رائع. يعني اكيد لكل حدا منكم كان في دوافع شخصيه انه يكونوا ضمن هاي البعثه، وبالتحديد لما عم نحكي عن قضية هالقد حساسة مثل اللاجئين السوريين أو العراقيين أو غيرهم من لاجئين ومهجرين من بلاد اللي فيها أزمات. شو اللي خلاك بالفعل تكوني ضمن هاي المجموعة؟ أول إشي إنه أنا دايما كنت أدور على محل اللي ألاقي حالي فيه. يعني أكتر محل ممكن الواحد يلاقي نفسه إنه يعطي. لما أنت بتعطي بتحس بكون وجودك بهي الدنيا. فمجرد العطاء بيعطيك شعور إنه أنت موجود، إنه أنت فيك تعمل إشي بالحياة تخلي الناس اللي عندها نقطة معينة بالحياة سلبية إنه تشوف إنه بعد في خير بالدنيا. حلو. فمن هاي النقطة إنه هذا أكبر دافع كان لإلي يعني. حلو. شيماء، كمان منك بدنا نسمع شو هيك الدوافع أو شو الأمور اللي جذبتك وخلتك كتير بدك إنك تكوني جزء من هذا المشروع ومن هاي البعثة؟ أنا بالأول إنه بجيل هيك صغير إنه أجي أعمل هيك تجربة كانت بالنسبة لي شيء كتير كبير. أنا كان في إنه صعب بالأول أطلع على اليونان، ما كانش في محلات وهيك، كتير تضايقت بالأول. إنه فكرة إنه أنا بدي أطلع أشوف حدا مهجر اللي هو وضعه صعب، أنا أطلع أساعده، إنه ضحكي بس إنه خليه يضحك، كان كتير بالنسبة لي شيء كتير كبير. حلو. هيك بحس الواحد براحة. يعني الجانب الإنساني أكثر يمكن اللي جذبكم. الجانب الإنساني هذا رائع إنه في هيك جيل بالفعل يعني بتقوموا بمبادرات تطوعية من هذا النوع. وأنا حتى بفكر إنه أعمال من هذا النوع عفاف هالقد كمان بدها بلوغ بمحل معين، لانه انت عم بتروحي وبتحتوي مآسي طبعا. ناس مرقوها وعاشوها وبعدهن عم بيعيشوها. احلام، وين حسيتي او اذا شاركوك يعني وين حسيت انه كان في مصاعب معينه، ان كانت نفسيه او تقنيه يمكن؟ اولا ان يتقبلونا احنا كون عرب 48 يتقبلونا، وكمان يتقبلونا من ناحيه لغه. هن لغتهم كانت البيلاروس بيحكوا روسي، وكمان انهن يحكوا عربي يحكوا انجليزي كان كتير صعب عليهم. فانك تلاقي لغه مشتركه بيناتنا كانت جدا صعب. بس احنا وصلنا معهن لنقطه انه حتى باختلاف اللغات، العادات، التقاليد، اللباس، وصلنا انه فينا نوصل لنقطه يكون نقطه تواصل بيناتنا واشتراك، لو عن طريق فعاليه، عن طريق ضحكه، عن طريق رمي طابه.
حلو. فكان كتير الإشي كان ممتع، وكتير نسبة العطاء وكمية العطاء اللي كانت موجودة غاد صعب أجي أنا أوصف لك إياها. يعني كتير الإشي كان إشي جدا رائع ومميز. جدا رائع، بنفس الوقت جدا مؤثر كمان أحلام، صح. بتوقع وتحديدا لأنه أمير حكيت قديش بده نضوج نفسي معنوي لأنك تقدر تكون جزء من هيك تجارب. إسلام، بدي أسألك كيف أثرت عليك هاي التجربة؟ يعني لما تواجدتي ما بين اللاجئين، ما بين الأطفال اللي مثل ما حكت أحلام يمكن بدن أبسط الأمور، ضحكي لعبة بالطابة، ورجعتي على البلاد على الحياة العادية، كيف حسيتي أي جوانب بحياتك تغيرت؟ الصراحة أول إشي لما بلشت إنه أتقرب منهم وهن يتقربوا مني كان الإشي كتير حلو، وكنا كتير يعني مبسوطين مع بعض. صاروا يتعلموا حتى منا كلمات عربية ويقلدونا فيها ونشرح لهم إياها. حلو. وبالألعاب يعني كانوا يستنوا الوقت اللي نلتقي فيه عشان نساوي الفعاليات. فلحظات الوداع كانت أكتر إشي مؤثرة. كتير كتير يعني كان في حساسية كتير بالموضوع. بس رجعت على البلاد كتير صعب كنت أتقبل إنه هن خلص يعني مش رح أرجع صار في تعلق نوعا ما كتير. فيهم. هذا الجانب إنه هن يتعلقوا فينا وإحنا كتير تعلقنا فيهن. لما رجعت على البلاد تقريبا أسبوع كامل يعني بس كنا نبكي كلنا. واو. وبعدنا يعني إحنا بنحكي معهن وبعدنا على تواصل معهن، مش قادرين نتقبل فكرة إنه خلص يعني مش رح بعد إنه إحنا نشوفن. فبنتمنى نرجع نشوف كمان إنه فرق تانية غيرهن ويكون نفس التجارب إن شاء الله. عظيم. شيماء، يمكن هيك عفاف وإسلام فتحوا الباب على شيء كثير مهم. بشكل عام لما الإنسان عن جد بمرق بتجربة من هذا النوع، إن كان متطوع أو غير متطوع حتى، وهو بالطيارة وهو بالطريق بالفعل بيكون في شغلات اللي عم بتذكرها، عم بستذكرها أو عم بفكر فيها، في حسابات يمكن معينة حتى قد ما كان صغير أكيد هيك عم بفكر فيها وعم بترافقه كل الوقت. بحب هيك كمان تحطيني في الصورة، شو الأمور اللي كانت تدور في راسك وأنت مروحة؟ وأنا رايحة كان كل هم إنه أنا كيف بدي أتواصل مع هدول الأولاد، إيش الفعاليات اللي ممكن أعملهن إياها، إنه إيش بدي أعمل عشان أبسطهن. وصلنا لغاد انبسطوا منا، تعلقوا فينا. بالصدفة كنا أنا وكل المجموعة الصبايا كنا متحجبات، لدرجة إنه كان في بنات صغار يجوا يجيبوا لنا شلات يقولوا لنا إنه يقلدونا نعمل إنه يعملوا زينا. وإحنا بآخر لقاء الوداع كان كتير مؤثر كيف ما حكت إسلام، كله دموع وبكاء، وما كنتش متقبلة فكرة إنه خلص مش راح أشوفهم بعد. وإحنا راجعين بالطيارة إنه لا، إنه كيف أنا هيك مش راح أشوفهم بعد. كان الإشي كتير صعب. وأنا لليوم أخذنا أرقام الأطفال اللي معه تلفونات، ولحد اليوم قبل ما أفوت على المقابلة كنت أحكي مع بنت من غاد اللي هي طفلة. نوجه لهم تحية يعني. كلن أكثر من رائعين. أحلام، صحيح. يعني الصبايا عم بيحكوا، إحنا كمان من مقابلات مع أشخاص اللي كانوا موجودين مع لاجئين وقضوا معاهن أوقات معينة، كتير بنسمع إنه لما بنرجع على الحياة ولو قديش بنقدر حتى أبسط الأمور بحياتنا، لأنه شفنا ناس اللي حتى يعني بدها حدا اللي يضحكها، اللي هي أبسط إشي صح. بالدنيا وممكن تكون إشي جدا بديهي بالنسبة إلنا. قديش كمان عليكي أثر هذا الموضوع؟ شو الأمور اللي اليوم رجعتي بحياتك وبتقولي أنا كتير عم بقدرها أكتر من قبل؟ أول إشي بنشكر ربنا على نعمة العيلة. فإحنا قابلنا أولاد اللي حتى ما بيعرفوا تاريخ ميلادن. ما فيش عندنا يوم اللي هن بيحتفلوا بعيد ميلادن، هذا أصعب إشي. قابلنا أولاد اللي صارن 4 و5 سنين أهلهن ما سألوا عنهن. فمجرد إنك أنت تقابلي هيك ناس فيش عندها إطار عائلي، فيش عندها إطار بيت، فيش عندها سقف يحويها، كتير إشي بأثر فيك. وبترجعي تقولي الحمد لله على كل نعمة عندك فيها، نعمة العيلة، نعمة البيت، نعمة أصحاب، نعمة ناس يسألوا عنك. هدول هن كانوا يستفقدوا لها، فقدينا بالحياة عندك. فكتير إشي أثر فينا وخلانا كيف قلت لك عن جد نشكر ربنا على اللي عنا إياه. أحلام، لأنه عم نذكر على الأطفال بشكل خاص اللي بظروف جدا مأساوية يعني مقارنة مع أطفال أخرى، هل بإطار بلاي فور بيس في كمان أخصائيين مثلا اللي بتواجدوا هناك؟ طبعا. دعم نفسي مهني طبعا. مش بس، وإحنا بنقدر كتير اللي أنتم عم تعملوه، ولكن بعتقد أنه قدام هيك أزمات أكيد. وصدمات بحاجة أكيد. لشخص مهني. طبعا في مستشارين، في مسؤولين من الناحية الطبية، في عدة جوانب كانت غير اللي هي داعمة لفكرة المهجرين وفكرة الأيتام اللي كنا نشتغل معهم. قديش هيك إذا بدي أنتقل لك إسلام، قديش
بتحسي انه المشاركه بتجربه ومشروع من هذا النوع مثل بلاي فور بيس بيرجع الانسان مختلف تماما من الناحيه القياديه؟ يعني بشكل عام هات نكون واضحين وواقعيين، في بلداتنا العربية كثير في مشاريع قيادة شابة وما إلى ذلك، يمكن تقتصر على فعالية هون فعالية هناك، يمكن تكون في البلد برية البلد، ولكن إنكم تشاركوا في مشروع تطوعي مع لاجئين أو مهجرين، هذا أكيد بيعمل هيك شخصية مختلفة تماما. فقديش أثر على الروح القيادية عندك وكمان زملائك الشباب والصبايا اللي كانوا معك؟ طبعا كتير بيأثر. يعني أول إشي القيادة اللي بالبلد غير تماما. يعني لما أنت بتكون بدور القيادة بمجموعة بالبلد، بتكون كل همك إنه أنت كيف بدك إنه تسيطر عليهم من ناحية إنه ما يطلعوش من الفعالية أو هيك. بس هدول المهجرين لا، أنت لما أنت بتتقرب منهم وبتخليهن يحبوك وانت تحبن، فيش حاجه يكون انه هذا الحس السيطره. يعني هن لحالهن رح يقربوا عليك، رح يكونوا انه يطيعوا الامر بدون، مش بالضبط امر، هو بدون ما انت تعطي اوامر. هن رح يجوا عندك ويلتموا حواليك. مش بس هيك، انه من ناحيه تانية ممكن كثير هذا ياثر. عفوا أثرت لا لا انه صرت اتذكرهم كيف كانوا هيك. قديش نقطة مهمة اللي عم تحكيها إسلام، إنه بينفع تكون قيادي بلا ما تكون متسلط في مجتمعك. بالضبط، إنه أنت تحببهن فيك، هاي النقطة أهم إشي، يعني أهم من السيطرة. لما أنت تحببهن العربية كمان لما أنت تحببهن فيك، إنه هن رح يطيعوا الأمر بدون ما أنت تحكيه قبل. يعني هن رح يكونوا فاهمين شو لازم يعملوا بدون ما أنت تؤمر. فهذا إشي كتير مهم يعني. حلو. وهيك بالتالي بنقود تغيير معين. شيماء، يعني بدي أسألك وبهمني أسألك، لأنه دايما الشخص اللي بيقدم الدعم بالذات في هاي الأمور اللي إنسانية حساسة، وإحنا واضح لنا قديش أنتم متأثرين من هاي التجربة، هو بحد ذاته بحاجة لدعم. تعي نحكي على دعم الأشخاص المقربين منكم، العائلة، حتى على مستوى البلد، مستوى الشيخ دنون. هن عارفين أنكم أنتم طلعتوا في إطار هاي البعثة لأجل هذا الهدف الإنساني. قبل السفر وبعد السفر شو كان شكل الدعم؟ شو كان شكل ردود الفعل؟ أول إشي الدعم نقول من العيلة. أنا مثل ما قلت قبل إنه أنا ما كانش في مجال أطلع على اليونان، إنه بسبب إنه فيش محلات وهيك. كان في كتير دعم من أبوي وأمي إنه لا اطلعي ويشدوا. إسا بعدين في كمان كثير كان ضغط على أحلام، من دعم من أحلام وأحمد سمني اللي هو المسؤول عن المتناس، اللي ساعدوني إنه أنا أطلع على اليونان. يعني كان كتير دعم من اللي حوالي. وبس رجعت انه ابوي بيقول لي ان شاء الله السنه الجاي اذا كان في هيك كمان مشروع، انه ليه لا بس روحي. حلو. لانه تساعدي حدا او طفل صغير هيك تشوفي ضحكته، شيء كثير كان حلو. رائع. يعني بما انه هيك عم بتشاركونا يمكن في امور ولحظات عشتوها او بلشتوا تشاركونا، خلينا هيك نعملها ضمن الكلمات الاخيره ربما في هاي الفقره. احلام ككلمة أخيرة بالفعل، إذا في هيك موقف بتحبك تذكريه، إشي تشاركينا وتشاركي المشاهدين أيضا فيه. التطوع بحد ذاته فكرة جدا جميلة، وإنك تتطوع لحدا اللي هو ناقصه إشي معين، بتحس حالك عملت إشي كتير كبير. واللي صار بجزيرة كريت غاد إشي كتير كبير، إنه مجموعة من عنا إحنا كعرب نلتقي مع روس، ونلتقي مع مجموعة من سوريا، ويكون هذا التواصل الكبير بيناتنا. هذا إشي مش مفهوم كان ضمنا. يعني حتى المسؤولة عن البعثة من بلاي فور بيس بتقولي أول مرة بتاريخ هيك بعث بصير عندنا تواصل بين المجموعات بهاي كمية التواصل أو هاي كمية الفهم بيناتهم. فهن بحالة ما كانوا يبدوا يعملوا الفعالية يبدوا بزقف معين من غير ما ينادوا أولاد، بس يبدوا زقف معين يشوف كل الأولاد اللي تمت حواليهن، حتى الأولاد المقيمين بالجزيرة نفسها. مش بس يعني كان تيجي عندنا الأولاد تستنانا، الأطفال اللي موجودة باليونان بالكريت جزيرة كريت تستنانا على الساعة 6:30 بقلب الساحة اللي بيعملوا فيها الفعاليات للأطفال. فبحالة ما بديوا بزقفتهن كان كله يلتم حواليهن. فبكفي هاي الزقفة شو كانت تجمع ناس، تجمع حضارات، تجمع شعوب، لغات، شيء جدا كبير. قديش معطاءات جميل. اسلام كمان نسمع منك كلمه اخيره. بدي ازيد بس شغله صغيره بعدين احكي اللي عندي، انه حتى مش بس اللي
مش بس الطلاب أو مش بس الأطفال المهجرين كانوا. لما كنا نزقف بالساحة كان في طلاب كان في أطفال عفوا من جزيرة كريت نفسها اللي تستنانا على الموعد والساعة لما إحنا نلتقي، صاروا يستنونا ويجوا ينضموا لفعالياتنا مش بس من المهجرين. حلو. يعني كان إشي كتير رائع إنه نشوف كمان ناس ما دخلهاش تيجي وتنضم هيك بيناتنا، تركتوا فإشي أثر. كتير حلو. طبعا. طبعا. ورسالتك؟ أهم إشي إنه اللي بدي أقوله إنه التواصل بيحتاجش لغة، مش بالضروري نحتاج إنه إحنا لغة مشتركة عشان نتواصل. أهم إشي المحبة والصدق بالعطاء، هذا عن جد أهم إشي ليكون في تواصل وعلاقات منيحة بين الشعوب. واه شيماء. بحب أقول إنه يا ريت يكون في بكل محل اللي هو فيه تهجير وهيك جمعيات زي جمعية بلاي فور بيس، إنها تضم هيك أطفال أو لاجئين سوريين أو روسيين، مش مهم شو، بس إنه محل يحتويهن يعني يجيبوا كمان ناس تتطوع اللي هي تساعدهن، لأنه عن جد ضحكتهن عبطتهن اللي بيعبطوا هيك من قلب كان كتير إشي حلو. يعني يا ريت الكل يجرب هيك إشي. يعطيكم ألف عافية بالفعل على هذا العمل. وأنا بعرف كمان أنه الناس بشكل عام اللي بتكون في أطر من هذا النوع وتجارب من هذا النوع أوقات حتى ما بتستنى كلمة يعطيكم العافية. صحيح. مجرد المردود الروحي اللي بيتلقوه من الأشخاص اللي بيكونوا معهن، مع هيك يعطيكم ألف عافية. شيماء شميسي، إسلام صبح، وأحلام عويد. شكرا لكم صبايا. بس في سؤال كتير مهم ولا سألناهن إياه، الشيخ دنون بيحضروا صباحنا غير؟ طبعا. إذا لا طبعا هذا سبب إنه لا طبعا. أهلا أهم وسهلا شيء فيكم من الأهل خلالكم. أكيد تحية لكل مشاهدينا بالشيخ دنون، رائعات وأكثر. يعطيكم ألف عافية وتضلكم معطاءات دائما.